モジモジモジモジモモバーモジモジモジモジモジモジモジモバー。هو لازم باع بفتح البق؟ مو دي مو دي مو دي مو طب انا اقول لك على حاجه، في حاجه اسمها ايه فتحه ايه ايه فتحه ايه في فتحه ايه ايه فتحه ايه ري كسره ري لا ري كسره بو ري كسره بو طب اديني حته بودي بو بودي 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 باع. تصورت ولا ايه؟ طب انا عايز اعرف بودي بودي باع دي جايه منين؟ يعني ايه الباع دي جايه منين؟ باع اشهر. انت عارفه من زمان؟ من زمان كنت بقول بودي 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 وكنت بعمل كده. وانت صغنن قد ايه؟ على كده بكده. يعني كنت لسه في بطن امك كنت بتقول كده؟ لا وانا مش قد بطن امي. امال؟ وانا كنت قاعد على الكنبه. وقول لي بقى ما تديش الباع ده بيتباع فين؟ باع انا لازم اتباع دي. خد يا عم ايه من كل ناحيه. انت عندك قد ايه يا يوسف؟ انت عايش بقالك قد ايه؟ كتير. يعني قد ايه كده مثلا؟ يجي قد ايه كده؟ عايش بقالك 10 سنين؟ ازاي وانت عندك اربعة بس؟ ما انا غيرت اربعة ما عندي كده بقى عندي كده. يعني كده بقى 10؟ انت بتجمع يعني السنة اللي فاتت عندك 3 سنين، السنة دي عندك 4 سنين، يبقى كده عندك 7. صح؟ طب عندي كده. انت بتتكلم صح. ايوه ما بقى من حق البودي بقى يطلع معاك. انا بابا انا خلاص كبرت. بص بس قد ايه كبرت؟ ايه ده انت اطول مني. بص انت اطول مني. انت اطول مني. ايه ده سبحان الله، اطول مني كام شبر؟ ايه يلا بينا بقى، يلا نطلع لماما بقى، يلا يلا. الله انا لا اتشعلق اتشعلق اتشعلق. ايه ده اتصورت ولا